دو ري مي song، الأغنية من سلم دو، سلم دو majeur، السلم كله أبيض مفهوش علامات تحويل. الأغنية نفسها فيها استخدام لعلامة فا دييز مرة، استخدام لعلامة فا دييز وسول دييز مرة، استخدام لنغمة سي بيمول. الأغنية من البداية بسرعة بطيئة، دو ري مي دو مي دو مي ري مي فا فا مي ري فا مي فا سول مي سول مي سول فا سول لا لا سول فا لا سول دو ري مي فا سول لا لا ري مي فا سول لا سي سي مي فا سول لا سي دو سي سي لا فا سي سول دو سول مي دو دو ري مي فا سول لا سي دو سول دو. أسرع شوية. علامات التحويل بتظهر من بعد الجزء بتاع سول دو ري مي فا سول لا اللي جاي فيه فا دييز، لا ري مي فا سول لا سي اللي جاي فيه فا دييز وسول دييز، سي مي فا سول لا سي دو. في الرجوع بيرجع سي بيكار سي بيمول، سي سي لا فا سي سول دو. شكرا، يا رب تكون عجبتكم.